السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وصفتنا اليوم المخ ديال الغلمي. عندي هنايا واحد 3 ديال المخاخ ديال الغلمي، زدت عليهم الماء وواحد شوية ديال الخل، وغنديرهم يتسلقوا واحد شوية باش نقيهم، نحيد لهم داك الجلدة اللي كتكون الفوق. عندي الربيع، القزبر ومعدنوس، زيت العود، وعندي العطريه، فلفل اسود، القزبر حبوب مدقوق، والتحميره او الشاونيه، وشوية ديال الملحه. عندي واحد 3 الضروس ديال الثومه، واحد جوج مطيشات محكوكين اولا مقطعين كيف ما بغيتو، والكمون. الكمون راه ما حطيتوش حيت غنديرو حتى التالي. رديت المخ كيتسلق ودرت la sauce، درت la sauce طيب. غادي درت الزيت، الثومه، المطيشه، وغادي نزيد العطريه. والكمون غادي نخليه حتى الاخر، وغادي نزيد شوية ديال الربيع. صافي، وغادي نخلط وغادي نغطي عليها ونخليها حتى توقف لي هاد la sauce. هنايا خديت المخ ومن بعد ما سلقته حطيته هنايا باش غادي نقية ونقطعو طريفات صغار شوية. la sauce ديالي هي وقفات من بعد ما قطعت المخ طريفات، خويتو على لاصوص، وغادي نحاول غير بشوية باش ما يتفتتش نسقيه بهاد لاصوص هادي. بشوية باش ما يتهرش ليا. وصافي غادي نزيد واحد شوية د الماء، واحد شوية ديال الماء باش لاصوص شوية باش تغلى عليه. غنزيد واحد شوية ديال الكمون، ما نكثروش بزاف، الكمون كيمرر. وغنزيد شوية ديال الربيع. صافي، وغنغطي عليه ونخليه يطيب غير شوية ماشي بزاف. من بعد ما غلى شوية، مهم حيت كلشي طايب، المخ دغيا كيطيب. هنايا شوف النتيجة كيفاش جات، جا زوين. هنا غادي نطفي عليه، غادي نزيد شوية ديال الربيع وغادي نطفي عليه. وصافي، وهنايا سربيتو، شوف كيفاش كيجي رائع وكيجي لذيذ لذيذ بزاف. اللي بغى يزيد فيه البيض يزيد. انا شي مرة كندير البيض شي مرة لا، هاد المرة ما درتش فيه البيض. حتى في البيض كيجي زوين. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. وكنتمنى يعجبكم. وصافي حتى لهنا نقول لكم مع السلامة والى اللقاء، وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة والمشاهدة. كنتمنى يعجبكم. يلا دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. مع السلامة.